السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mes اختي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في هذا la vidéo اليوم. المهم اليوم c'est mon jour de départ باش انني نمشي للمغرب ان شاء الله. غادي نصور لكم كلشي en détail. المهم دابا راه les valises ديالي وجدتهم، حوايجي اللي غادي نلبس وجداهم. غادي نمشي اليوم، غادي نشد الطريق مع غادي نخرج من الدار مع 5، غادي نوصل للمطار مع ديك جوايه 5:45. Normalement خصني نكون في المطار مع 7، ولكن صاحبتي خصها ما تقدرش زعما تحطني حتى الوقيته بوقيته، حيت غادي يكون ودن. حنا كيودن عندنا مع 7:10 هكاك، 11 دقيقه. يمكن هاد النهار غادي يودن مع 12 دقيقه، حيت البارح ودن مع 11 دقيقه. المهم يعني ما غاديش تقدر تحطني، يعني normalement خصني 7 نكون وصلت للمطار، ولكن هي غادي تحطني بكري باش هكاك عاوتاني ترجع للدار توجد طبيلتها وكل شيء وراجلها. ايوا هادشي اللي كاين. ودابا غادي نجمع هاد الروينه ديال البارح اللي عندي هنايا، حيت درت لكم vlog ديال الحنه، راه تكونوا شفتوه ولا فان راني صورته بهاد اللبسه هادي، حيت بديت البارح وساليت اليوم. ايوا وصافي، هادشي اللي كاين. غادي نجمع شي شويه، موراها غادي يجوني شي كليانات غادي نديرهم بالزربه هاد الصباح هذا. راني كنستنى دابا الاولانية غادي تجي مع 9، normalement راه قربات تجي. وصافي هادشي ما كاين، هذا ما كان. صافي غادي نجمع شي شوية الدار، غادي نجلس شي شوية مع القطيطات ديالي، موراها ن profiter معاهم شي شوية، وصافي هادشي اللي كاين. المهم انا وصلت، راه هي انا في المطار دابا، الفاليز هنايا، ها انا. ايوا والله يوصلنا على خير. نبان لكم شي شوية وجهي حالته. المهم صافي دابا راني جالسة installée بوحدي كنتسنى الطيارة تجي. مازال ما تجيش، تنفطر وكلشي وهذا. Bon البنات، لقيتوني دابا غادي نحط la vidéo، ماشي هادي، وحده اخرى، وغادي نحط الثانية وغادي نحط هادي وصافي. خليكم معايا. هذا فيديو تخيلوا انني دابا كنصورها في فرنسا، غادي نكمل التصوير ديالها في المغرب وغادي نحطها في المغرب. معكم اثر ديال ال futur. راني دابا actuellement في فرنسا، رجعت من المغرب وعاد كن monter الفيديو سيمانه موراها وعاد غادي نحطو. اش قلت لكم؟ والله ما كنحشم، مخرجه عيني مطردقاهم ومبلقاهم وكنقول لكم راه غنحط ثلاثة الفيديوهات في المغرب. واو واو، juste واو. جلست هنايا جالسة كنقرا هذا دور المرأة في تربية البيت ديال الدكتور صالح ابن فوزان. عاد بديتو، جلست باش كن charger التليفون. صافي هادشي اللي كاين. الناس كيشوفوا فيا، je m'en fous en fait. هذا هو فطوري. دابا راني فطرت tortilla espagnole، الماء، مايونيز تما، وصافي. هما بداو les enregistrements ها هما، ولكن je m'en fous، انا فيا الجوع. راني دوزت الباباكاج، دابا غادي ندوز عند الديوانه وهادشي اللي كاين. ندوز hop hop، ها هي دازت ليا، دابا غادي نمشي. المهم دابا راه ما محقيش نصور. صافي حنايا دابا في la douane، tout passeport، voilà. المهم ما مسحتش الكاميرا مزيان ولكن كاين مشكل. البنات صافي دابا راني دزت في الديوانه. عرفتو شنو انا درتي؟ ديما مبرسطاني. صافي حيت لي قالت، حيتاش طالقين الشوفاج هنا. درت الديوانه، دابا غادي نستنى غير الطياره وهادشي اللي كاين. غير وصلنا على خير. ايوا صافي، ها هو ممر السعاده. دابا راه درت الطياره. ايوا صافي، يعني راني في الطياره، جناحها نتوما، hop hop hop. صافي جالسة بوحدي، j'espère ما يكون حدايا حد impeccable. ايوا هادشي اللي كاين. Déjà عييت مازال انا، لكن vraiment البارح ما نعست. البارح ما نعستش، كانوا عندي واحد الكليانات دق دق تا راه غادي نديرو. صافي هي بدات كتحرك، كيطفيو الضو. صافي. نسمعوا دعاء السفر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضاه. اللهم هون علينا سفرنا هذا. ليس بوحدي يا البنات. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر الفرفارات كيدوروا وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. موليش هاد الصوت فاش عاود ويلي كتزوين البنات. كتزوين عمرها صغات. المهم متابعة. هاد la vitre blanche، mais bon ضواوات بلا قياس. Let's go. الفرفارات ديالها ما عرفتش يبانو هاد اللعيبات هادو. ايوا المهم انا عرفتو البنات عييت عييت عييت. شوفوا. يشد روحك مليح. كيفاش ناعسه. والله الا عييت، والله ناعسه عاد فقت، ما قدرتش نعس. هانتوما طرقه رجيلاتي غادي نعس. Et puis voilà بنات، خديت un petit sandwich ديال موج. ايوا وصافي، هادشي اللي كاين. ناكلو ونرجع نعس. باقي لنا ساعة و20 دقيقة هكاك البنات. المهم جبت على ما بنعسة سمعتهم كيقولوا باننا نحن قرابين نهبطو. كنا طوموبيل الطيارة بدات تهبط. ايوا صافي، دابا راني نضت ولبست حوايجي، فوشت صاكي، تبقى لي غير الفاليز ديالي وواحد اللعيبة زين. ايوا هادشي اللي كاين. غنشرب الماء ما طلعتش. بسم الله. Hydratation باش كتكوني شاده الطيارة والله الا c'est très important البنات. تشرب vraiment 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 le corps كاين c'est pas bien. المهم bref، vous avez compris. شنو مازال دايخه. صافي راني وصلت، الحمد لله على سلامتي. انا في المغرب الحمد لله. دابا راه هنا وصلنا. المهم غادا يديونا ما نعرف فين. راني جالسة كنستنى دابا ال bagage يوصل ديالي، puis voilà نمشي بحالي. ها انا جبت الباليزات ديالي، دابا غادي نمشي. الحمد لله على سلامتي، عاد نقدر نقول الحمد لله على سلامتي. المهم راه كاين الصف. لا لا مرجان احسن sensation. المهم وصلت على خير وبخير، دوزت العيد ودابا ها انا في مرجان. Monsieur il est là et puis voilà. شحال هادي ما درت معاكم. المهم هاد ال vlog هذا يمكن كيبان ليا ديال المجي ديالي، غادي نخلطو مع المشي. المهم دابا غادي نمشيو لهذا، غادي نمشيو لمولاي دريس. دابا نصور لكم. صافي، I am here. ها انا لابسه كلشي اسود اسود. ادريس دراج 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 على باب كي داير ما شاء الله. J'aime trop التراث المغربي. تسالات لي، صافي ما بقاش. من كيبان مزيان، واو. ضريح سيدي عبد الله. Là c'est une mosquée، regardez à l'ancienne. سبحان الله. شوف، c'est مولاي ادريس زرهون. واو حبيت ادريس. هذا هو مولاي ادريس زرهون، الدخلة ديالو. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. مولاي ادريس، هنايا الساحه. ولا من يهضر هنايا الدريورات البيضات. Culture, il te donne un peu de l'eau, de la rose. Regardez, بسم الله. بارك الله فيك، شكرا بزاف. الله يخطيك. هنايا كاين عندهم هاد القضية هذه، de la rose. Choisir des petits cadeaux. Regardez. انا كنختار من هاد اللعيبات هادو. ولا أتزوج أبدا. انا نشوف دابا حنايا راجعين بحالنا، ياك حمزه؟ Yes. صافي نشوف. Yeah. صافي ليزار يخفف، انت ما تقولش. شنو؟ ليزار شنو؟ بغيتي نقول؟ هنايا في مولاي ادريس ممكن تلقاو حتى حمار مستاسيوني حاشاكم. عرفتو راه ما يمكنش، هاد المناظر هادو راه واعرين واعرين واعرين، سبحان الله، خلق الله سبحانه وتعالى، زعما راه ما يمكنش. بلادنا زوينه، والله حتى بلادنا زوينة بزاف كاع. جينا المخيم راس الماء، شوفوا لا منظر، يا سلام، حبيت هاد القرية فوق هاد الطوموبيل. اهو coucou. جابني راجل لهنايا نتغدى وهادشي اللي كاين، هو ما باغيش ياكل. عرفتو فاش ما كيبغيش يشد لكم الحجاب مزيان وكيعذبكم، ماشي اللي عايشه دابا حاليا. سوري، ما يمكنش، عذبني ديال بصح حجاب. دابا كنتسنى le serveur يجي يعطينا la carte. انا صراحة عارفه شنو باغي، هذا هو غدانا. حشمتي صوتو كان يخليني نوريكم كيفاش كيدير. كويت كويت كويت. خدينا هاد les plats هادو وراجلي خدا بحالو، غير هما spaghetti، voilà. شنو يديروا بها اللي بغاو؟ واحد النيضر واعر يخرج من الباب دابا. جينا لواحد الرياض. Bébé، ça va؟ Ça va، زوين الرياض. بينك علاش؟ ها. صافي، impossible impossible، حيتاش la chaîne ديالي ماشي ديالو. هادشي راه ما يمكنش، هاد البلاصة البنات، واو، راه vraiment la terre au Maroc est égale à terre heureuse. Je peux pas s'exprimer mieux que ça. آثار في المغرب اذا آثار فرحانه. دابا تشوفوني عاوتاني باش غادي نمشي لديك فرنسا، غادي تلقاوني ديما مع عبس وتولى كيضحك. المهم البنات، هنا كتسالي la vidéo في هذا المنظر الرائع زوين بزاف اللي vraiment ما شبعتش منه. Actuellement انا في فرنسا، دوزت vraiment vraiment واحد الوقيته خايبه، داكشي علاش ما صورت لكمش ال retour ديالي. Vraiment moralement كنت nulle nulle nulle. غادي نخليكم مع هذا المنظر الزوين، وما تنساوش تبارطاجيو la vidéo مع احبابكم وتوريوهم الثقافة المغربية المكناسيه، ويجيو مرحبا بهم مكناس ويفيزيتو هاد la ville هادي، vraiment راها محقوره بزاف وهي غزاله. وانا المهم ما تنساوش البنات ديروا abonner و commentaire وتبارطاجيو مع احبابكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، bye bye.